سرها عند الله، لا يعلم كنها إلا الله. نبينا عليه السلام مر على يهود، قال بعضهم لبعض سألوه لا تسألوه، يتشاورون، ثم سألوه قالوا يا أبا القاسم ما الروح؟ فاتكأ صلى الله عليه وسلم على عسيب نخل، كان معه عبد الله بن مسعود، قال عبد الله فعلمت أنه يوحى إليه، فأنزل الله جل وعلا عليه ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. نقول هذه هي الروح، تلتصق بالبدن من ملك ينفخ في البدن عندما نكون أجنة في بطون أمهاتنا، هذه أمانة. الناس الآن العامة يقولون كلاما له أصل، يقولون إذا مات أحد يقولون الله أخذ أمانته. هي القضية أن ملك يضع أمانة في الجسد، ثم يأتي ملك آخر يقبض تلك الأمانة ويأخذها، وهي وقت تغرغر الروح. يقول العلماء الروح لا تختص بشيء من الجسد، يعني ليس لها موضع، لا نقول إنها في الإصبع ولا في القلب ولا في الرجل ولا في الرأس ولا في مكان آخر، تسري في الجسد كله كما تسري النار في الهشيم، فإذا قبضت تخرج من الجسد كله، فجميع الجسد يعاني خروج الروح. والله يقول فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون، أي إذا وصلت عند الحلقوم هنا الإنسان يبدأ التشبث بالحياة أيا كان، ويحاول الإنسان أن يقاوم، لكن الله يقول فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. الله يقول إذا بلغت الروح الحلقوم وأنتم أي من حول الميت حينئذ تنظرون، أي إلى الميت، ونحن، وهذا قرب الله بملائكته، ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون، لأن من حول الميت لا يرون الملائكة وهي تقبض روح الميت. تخرج الروح تتبعها البصر كما مر معنا، فيسن تغميض العينين، فإذا صعدت إما أن تكون روح مؤمن يشيعها من كل سماء مقربوها، تفتح لها أبواب السماء تصل إلى العرش، يراها أبونا آدم كما في حديث المعراج أنه النبي صلى الله عليه وسلم رأى أبانا آدم حوله أسودة عن يمينه وعن شماله، إذا رأى جهة اليمين ضحك وإذا رأى جهة الشمال بكى، فحتى تصل إلى العرش، فيقول الله جل وعلا أن صدق عبدي اكتبوا كتاب عبدي في عليين، ثم أعيدوه فإني قد وعدتهم منها خلقناكم ومنها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى، فتعود إلى بدنه. وعلى النقيض من ذلك عاذنا الله وإياكم إذا كانت روح كافر منافق، قال الله لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة، ثم تعود إلى الجسد، لكنها لا تعود كما تعود الأولى، تعود طرحا رميا بإلقاء بعنف في جسده. قال صلى الله عليه وسلم تطرح في جسده، ثم تلا ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. يصبح نوع اتصال الآن بين الروح والجسد. قال عليه الصلاة والسلام عن الموتى إنه ليسمع قرع نعلكم، لكنه يسمع سمعا لا ينتفع به، يسمع سمعا لا ينتفع به. ونبينا صلى الله عليه وسلم وقف في قليب بدر على أجساد قتلى قريش فناداهم بأسمائهم، يا أبا جهل بن هشام، يا عتبة بن الربيعة، يا شيبة، عدهم. قد وجدت ما وعدني ربي حقا، فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ فتعجب الصحابة، قال عمر يا رسول الله أتخاطب أقواما قد جيفوا؟ قال ما أنتم بأسمع لما أقول منهم ولكنهم لا يستطيعون جوابا. من هنا أخذ العلماء بعض العلماء أن الموتى يسمعون، لكنهم كما قلنا لا يسمعون سماع انتفاع، وهذا مثل ضربه الله في القرآن، ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق ما لا يسمع إلا دعاء ونداء. فالراعي غنمه تسمع ما يقول، لكنها لا تسمع سمع انتفاع، لا تدري ماذا يقول وإن كانت تسمع المفردات والأقوال والكلمات. فمثله أهل الموتى، وهذه قضية طويلة بين العلماء لا أحب الخوض فيها. إذا اتصلت الروح بالجسد يقع عليها النعيم ويقع عليها العذاب. وابن تيمية غفر الله له ورحمه من أعظم علماء المسلمين يقول إن عذاب القبر ونعيمه يقع على الروح والجسد، وهذا متفق عليه عند أهل السنة، ويقع كذلك حينا آخر على الروح منفردة عن البدن. يقع عذاب القبر أو نعيمه على الروح والجسد متصلتين، ويقع أحيانا على الروح دون الجسد. والنبي عليه الصلاة والسلام أخبر عن شيء من هذا، أخبر أنه رأى الزناه الزواني نسأل الله العافية معلقات من أفدائهن في تنور ضيق من أدناه واسع من أعلاه، ورأى أكلة الربا تمر عليهم سابلة آل فرعون، ورأى الرجل الذي يزني، رأى أقواما يقرب إليهم قدر نبيش طيب فلا يأكلون منه ويأكلون من لحم نتن خبيث. قلت من هؤلاء يا جبريل؟ قال هذا الرجل
يترك امرأته حلالا طيبا ويذهب يزني يبيت مع امرأة خبيثة حتى يصبح. فكما يقع في الحياة الدنيا، ما حياة البرزخ إلا صورة لحياة الدنيا. فالإنسان يرى ما الذي يصنعه في الدنيا، الجزاء من جنس العمل، فيكون نفس الصنيع بك في برزخك. والله يقول: ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. ويقول: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. هذا الاتصال بين الروح والجسد ينقطع أحيانا، يتصل أحيانا، تكون للروح سرعة أكثر من سرعتها وهي ملتصقة بالجسد في الحياة الدنيا. وعلى هذا حمل العلماء كيف أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بالنبيين إماما في المسجد الأقصى وصلوا وراءه، ثم عرج به إلى سدرة المنتهى ورأى إخوانه من النبيين بالسماوات السبع. قالوا: كيف قابلهم في الأرض ثم قابلهم في السماء؟ قال بعض العلماء في الإجابة: إن سرعة الروح غير سرعة الجسد، فقابلهم بالسماوات السبع أرواحا عليهم صلوات الله وسلامه أجمعين. الذي يعنينا من كل هذه علاقة الروح بالجسد تدل في المقام الأول على عظمة الخالق جل جلاله، وأن هناك رب خالق للخلائق كلها يدبرها تبارك وتعالى كيف يشاء ويفعل فيها ما يريد، وأنه جل وعلا حكم بالنجاة لأهل الإيمان والعمل الصالح، وحكم بالخسران والخيبة على أهل الكفر والعمل السيء، وأنه جعل الدنيا مزرعة للآخرة، زهرة حائلة ونعمة زائلة ولا بد من لقائه تبارك وتعالى. والإنسان خلق في أطوار، كان جنينا لا يدري عن تلك الحياة شيء، وكان قبل ذلك في أصلاب آبائه وأرحام أمهاته، ثم كان جسدا حيا يغدو ويروح، ثم لا يلبث أن تقضى حياته ويعيش في حياة البرزخ، ثم يذكره الناس جيلا بعد جيل حتى يكاد ينسوه، لكنه بعد ذلك يكون اللقاء بين يدي الرب تبارك وتعالى، ويجتمع الخلائق برهم وفاجرهم مؤمنهم وكافرهم بين يدي الله، وهذا ما يسمى بالبعث والنشور، وسنشرع في بيانه إن شاء الله تعالى. هذا ما تهيأ إراده وأعان الله على قوله، وصلى الله على محمد وعلى آله، والحمد لله رب العالمين.